الليلة حنتكلم عن فلتر معلق اللي هو التايدل 35. الفلتر الصغير اللي بأداء جبار جدا، ولقيت فيه ميزة ما موجودة في أي فلتر تاني. الليلة حنتكلم عن مميزاته، عيوبه، كل الحاجات اللي بتخصه. أنا عامر محمود، محارب سرطان، ودي أحواض عامر. قبل ما نفتح الصندوق نتكلم شوية عن الفلتر. طبعا الفلتر من إنتاج شركة سيكام المشهورة، طبعا دي عملاق الأحواض. أكيد في يوم من الأيام استخدمت واحد من منتجاتها زي سيكام برايم أو سيكام ستابيليتي أو إكسل أو أي واحد من منتجات الكثيرة. فهي عملت شراكة مع شركة تانية اسمها سي جي I think. هي ما موجودة، ما متوفرة عندنا في الشرق الأوسط. شركة سي جي الحاجة اللي عرفتها عنها إنه هي متخصصة في الفلاتر وتحديدا في البامبس بتاعة الموية تقريبا. فعملوا شراكة بيناتهم وأنتجوا منتج جديد. ده ما منتج عملته سي جي وسي كام خطت اسمه، لا، ده منتج جديد اللي هو التايدل. طبعا التايدل سلسلة مكونة من 4 أجهزة، اللي هو تايدل 35 الصغنوني ده اللي هو أصغر واحد فيهم، وفي تايدل 55 75 و110. طبعا الأسامي دي على حسب حجم الحوض اللي هم بيقترحوه عليك، اللي هو مثلا ال 35 اللي هو 35 يو اس جالون، اللي هي تقريبا بتعادل 130 لتر. فأنا مستحيل أخطه في حوض 130 لتر، يعني ده حده الكيوبس الصغيرة اللي عندي دي. وبالنسبة للتايدل 35 فالموتور بتاعه بيحرك 500 لتر في الساعة، وبيستهلك تقريبا 5 واط ولا 6 واط، يعني حاجة لا تذكر. ونقول بسم الله، نفتح العلبة. طبعا كالعادة الكتيب، وهنا عندنا الفلتر زي ما شايفين بيجي من الشركة جاهز، كل الحاجات راكبة فيه موصلة. كل المطلوب منك ان انت تفتح. هنا عندك ميديا تفتحها من الكيس، تدخلها هنا وتوصل الفلتر على طول. ونبدأ نتكلم عن قطعة قطعة. عندنا هنا البودي الأساسي، بصراحة البيلد كواليتي بتاعه خرافي. عندنا الموية بتدخل من هنا في مكانين عشان الموية تدخل، اللي هو ده اللي هو السيرفس كامر، وأيضا من تحت هنا عندنا الموية بتدخل. وعندنا دي هي اللي بتحدد حجم القزاز اللي عندك عشان الفلتر يكون ثابت. ففي أكتر من مقاس عندك على حسب المقاس، لأنه في أحواض بيكون فيها فريم فشوية بتكون عريضة، فأنت محتاج مساحة أصغر أو مساحة أكبر عشان الفلتر يكون مرتاح. وهنا عندنا الموتور، وهنا المروحة. طبعا السلك الجاي معاه يا جماعة ما شاء الله ما شاء الله، السلك أكتر من 2 متر. وهنا عندنا الراس بتاع المروحة، دي الطريقة اللي بنركبه بيها. ده حماية عشان ما في أي سمك أو أي حاجة تخش. ودي الحاجة اللي بتتحكم لي بالفلو. هنا عندنا سيكام ماتريكس اللي هي البيولوجيكال ميديا. هنا عندنا التري بتاع الميديا. هنا الاسفنجة بتاعته بتنكب بالطريقة دي وبتخط الميديا. وده الغطاء. ونبدأ نرجع الفلتر بالطريقة الصحيحة. في البداية عندنا الموتور زي ما شايفين فيه فتحة، وهنا أيضا في الأسفل عندي فتحة. فكل اللي بعمله كده الموتور ركب. بعدين بنركب الفلو كنترولر. طبعا في فتحات داخلية ما ظنيت حتشوفوها، بكده يكون ثابت. وزي ما شايفين هنا بقدر أتحكم في الفلو. بعدين بنركب الاسفنجة وندخل الميديا. طبعا لازم نغسل الميديا قبل ما نحطها داخل الفلتر. أنا ما حستخدم الفلتر ده فما حفتح الميديا. بنركب الميديا بالطريقة دي، وبنجي ندخل التري في مكانه ونركب الغطاء
بالصورة دي، وبكذا الفلتر يكون جاهز. وفي حاجة لطيفة جدا في التايدل، دايما بيكون عندنا مشكلة بتاعت أسلاك وإحنا بنركب الفلاتر والحاجات دي. الناس دي فكرت في أي حاجة. شايفين السلك ولسه فيه باقي، لكن الحركة اللطيفة اللي عملوها إنه هم عملوا مجرى للسلك. وزي ما شايفين السلك دخل في المجرى الأول، بعدين المجرى الثاني، وبكذا حيكون خارج الحوض بدون ما يعمل لي أي زحمة بتاعت أسلاك داخل الحوض. والطريقة اللي بيشتغل بيها الفلتر ده اللي هو بيسحب الموية من هنا، لأنه الموتور بتاعه بيكون داخل الحوض ما خارج الحوض زي باقي الفلاتر، ودي حيكون فيها مميزات كتير حنتكلم فيها بعد شوية. فالموية بتتسحب من هنا، وأيضا بتتسحب من السطح. فعندي مكانين، أو الفلتر ده بيشتغل لي شغل جهازين، اللي هو فلتر بينظف لي الحوض، وأيضا سيرفيس سكيمر بينظف لي السطح. فالموية بتدخل الفلتر وبتنزل إلى أسفل الفلتر، وبعدين الفتحات اللي احنا شفناها بتاعت التري بتسحب الموية للأعلى، وبعدين الموية بتطلع للحوض مرة تانية. وبما اني معجب جدا بالفلتر فحبدأ بالمميزات. والميزة الاولى، ودي بالنسبة لي كانت اهم ميزة، اللي هو الموتور داخل الحوض. لما يكون الموتور داخل الحوض كده انا بضمن لما اغير موية وارجع املى الحوض موية ما بحتاج انه انا اعمل برايمنج للفلتر او ازيده موية او انفسه او حاجة زي دي. بالعكس، مجرد انه انا اوصله بالكهرباء على طول حيشتغل وحيبدأ فلتره. والميزة الثانية اللي هي تعدد انواع الفلترة. زي ما شايفين التري ده بالنسبة للفلتر الصغير ده مثلا ممكن ما تكون مساعدة شديد، لكن ال55 وال75 وال110 بالعكس مساعدة جدا، اللي هي بتسمح لي بأكثر من نوع بتاع فلترة. زي ما شايفين عندنا فلترة ميكانيكية، ممكن أضيف الفلترة البيولوجية دي، وكذلك ممكن أضيف شوية من الفلترة الكيميائية إذا أنا حابة، زي البيوريجين ولا الأكتيف كاربون والحاجات دي. لكن المساحة بتاعت التري ما يغركم حجمها، أنا شالت لي ميديا كثيرة جدا فاجأتني. والميزة الثالثة اللي ما لقيتها في أي فلتر على حسب علمي، اللي هي دي عبارة عن انديكيتر. الانديكيتر ده كل اللي بيحصل على حسب الهندسة بتاعت الفلتر. الفلتر لما يتملي بالأوساخ والفضلات دي بتطلع ليه فوق، لما تطلع ليه فوق معناتها جاء الوقت اللي انت المفروض تنظف فيه الفلتر. وأيضا في حاجة أنا ما شفتها في فلتر تاني، ده الغطاء. لاحظت انه في حاجات بارزة هنا، وهنا في فتحات اللي هي بتدخل الموية. لما تيجي تنظف الفلتر كل اللي بتعمله وكده بيجي ثابت، على اساس لما تيجي تنظف الفلتر تشيل التري كده، بدل ما تملى الحتة كلها موية، الموية بتقعد هنا تمشي تنظف الميديا وترجع أي شيء في مكانه بدون ما تملى الحتة موية. ومن المميزات اللي عجبتني جدا اللي هو السيرفيس سكيمر. السيرفيس سكيمر كده أنا بنقص عدد الأجهزة الموجودة عندي في الحوض، وبصراحة أي حاجة تنقص لي عدد الأجهزة الموجودة في الحوض أنا معاها. والميزة السادسة اللي هي البيلد كواليتي والهندسة. يا جماعة الناس ديل أبدعوا، فكروا في أدق التفاصيل، فبصراحة دي لازم تكون ميزة. ويا جماعة الهدوء في الفلتر ده خرافي. حاليا أنا وراي 3 وكلهم شغالين وما في أي صوت، أنا حرفيا ما سامع أي حاجة. الفلتر ده هادي جدا. والميزة الأخيرة إنه هو بيجي كامل، أنت ما محتاج أي شيء، كل اللي عليك إنه أنت تفتح الكيس بتاع الميديا، طبعا تنظف الميديا قبل ما تدخلها في الفلتر، تدخلها في الفلتر وتركب السلك وخلاص جاي جاهز من المصنع وما محتاج تعمل أي شيء. ونجي للعيوب، وبصراحة أنا ما لقيت أي عيب. أنا اضطريت إنه أنا ألف عيوب وما طلعت إلا ب2 بس، يعني حاولت والله. والعيب الأول اللي هو زي ما شايفين الفلتر من هنا قصير، يعني مثلا 55 وال75 وال110 بيجي معاهم تيوب زيادة على أساس يطول حجم الفلتر إنه يسحب الفضلات من أسفل الحوض، لكن ده
للأسف ما بيجي، أغلب الموية بتتسحب من السيرفس كاميرا، لكن في المقابل هو بالنسبة لي أنا فلتر صغير فحخدته في أحواض صغيرة، إذا أنا ما بحتاج الطول الكبير زي 55 وال75 وال110. بالنسبة لي دي كفاية، لكن قلت أفتش لكم عيب وخطيته. والعيب الثاني الممكن لبعض الناس يكون عيب حقيقي اللي هي الفتحات دي. الفتحات دي شوية كبيرة، فأنت لو عندك مثلا جابيز أو ربيان أو أسماك صغيرة أو بتحاول تربي في أسماك صغيرة، ممكن تتحبس داخل الفلتر، إنه هي تخش من الفتحات دي وتتحبس داخل الفلتر. أنا ما حصلت لي الحاجة دي، لكن بتخيل إنه مثلا شرمب أو حاجة زي دي ممكن تدخل في الفتحة دي. فيلا بنقوم بنعمل شنو؟ ممكن نجيب اسفنج بتاع فلتر ونغطي الحتة دي. طبعا انا ما بنصح بالحاجة دي وما عارف حتشتغل كيف، لكن شفت ناس عملوها في يوتيوب، جربوها. لكن لو ما عندك اسماك صغيرة شديد او ما عندك ربيان صغير، فمعناته ما عندك اي مشكلة، وده ما عيب وانا بتحجج بس. وبالنسبة لتجربتي الشخصية مع التايدل 35 بدت من الحوض ده. زي ما انا اسف السمك خاف. الحوض عبارة عن شالو تانك فقصير، فبالنسبة لي كان صعب انه انا القى له فلتر مناسب مع حجمه. فلقيت التايدل حجمه مناسب، ركبته في الحوض، وبصراحة اداء ابهرني من كتر ما حبيت الفلتر. حاليا الفلتر موجود عندي في 4 أحواض، بصراحة يعتمد عليه، قوي جدا، الفلو عالي، ما عنده اي صوت، سهل في النظافة. فأكيد تجربة كانت ممتازة ومريحة جدا. وطبعا سي كام بتقول انه الفلتر ده مناسب لحوض 35 US جالن، اللي هي انا فتشتها طبعا 130 لتر. مستحيل انا اركب الفلتر ده في حوض 130 لتر. وفعلا الموتور بتاعه بيحرك 500 لتر في الساعة، ولو جينا حسبناها، لو قلنا مثلا عندنا حوض 100 لتر وده بحرك 500 لتر، اذا ده بحرك ليه الحوض كامل 5 مرات في الساعة، وده يعتبر الحد الأدنى. لكن القصة ما بس فلو بتاع موية، القصة كذلك اللي هي كمية البيولوجيكال ميديا اللي بيشيل الفلتر. ومع انه الفلتر بيشيل ميديا كثيرة، لكن كمية الميديا دي ما كافية لحوض 100 لتر. يعني حوض 100 لتر محتاج له ميديا أكتر من كده بكثير. فبصراحة مستحيل أركبه في حوض 100 لتر أو حتى 60 لتر. بالنسبة لي أنا أكبر حجم ممكن أركب فيه الفلتر ده اللي هو الشالو تانك ده، أو لغاية 50 لتر. حوض 50 لتر ممكن أركب فيه الفلتر ده وأنا مطمن جدا إنه ما حتحصل لي فيه أي مشاكل. لكن لو ما عندي فلتر غيره والحوض بتاعي مثلا 100 لتر، ممكن استخدمه لكن لفترة مؤقتة، وبشرط إنه الحوض يكون فيه نباتات ويكون فيه عدد أسماك بسيط. ودي ميزة أنا ما أعرف أنا نسيتها كيف. دي كانت واحدة من الأسباب اللي أنا جبت بيها الفلتر ده، اللي هو الفلو كنترول. بعدين التحكم بها دقيق جدا، يعني مع كل زيادة الفلو بيزيد. ده كذا أعلى شيء وده أوطى شيء. وإذا مثلا عندك بتا فيش أو فايتر فيش أو أي نوع بتاع سمك ما بحب الفلو العالي، وطي الفلو وانت كذا عندك فلتر قوي وفيه ميديا كتيرة بتفلتر لك الموية دي. في نفس الوقت ما حيكون حاجة مزعجة أو متعبة للأسماك اللي عندك. وفي ناس حتيجي تقول لي انت دفعوا ليك عشان تتكلم. يا رب الله يسمع منك، يعني ادعي انه يدفعوا لي وانا مستعد اقول اي كلام هم عاوزينه. لكن للاسف سي كان ما بتعرف انا منو اصلا. ويا جماعة الفلتر خرافي بمعنى الكلمة، الفلتر خرافي والفلتر قوي. ولو جربت او لو جربت الفلتر صدقوني حتقتنعوا بالكلام اللي انا بقوله. ده ما معناته انه الفتلر أرباب عربي ما في معلوم، ما في سوي يوتيوب. أوكي، فتلر هناك في ألمانيا، هنا ما في فتلر. شلدن أنت ليه مزعج؟ يعني خليني أصور 5 دقايق. بكل بساطة على حسب ده شنو ده، يعني تكلم عديل 7 ساعات بتعيد في نفس الحتة. وده ما عيب وأنا بجبج ده شنو؟ ده شنو بجبج ده؟
عيد حوريكم الله حوليكم. وفي النهاية حابة أشكر محل Famous Flowers and Aquariums أو famouspets.ae إنهم وفروا لي الفلتر ده عشان أقدر أعمل لكم الريفيو ده. هخلي لكم اللينك بتاعهم في الديسكريبشن. هم متخصصين في كل الحاجات اللي بتخص الأحواض العذبة أو المالحة، فناس الموية المالحة هتلقوا حاجات كثيرة حتعجبكم. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو ما تنسى تعمل لايك، وإذا ما مشترك في القناة اشترك وفعل جرس التنبيهات عشان توصلك الفيديوهات الجديدة أول بأول. كان معاكم عامر ونشوفكم في الفيديو الجاي.